السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. هادنا إن شاء الله غادي نشوفوا الفاريونت نيميرو 2 بالنسبة اللي كيتشارج الديماراج دي موتور. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات على بركة الله. دونك أي كيتشارج ممكن نحولوه نترانسفورميوه واحد الكرونوغرام اللي كيسهل لنا ليتيد نتاعو او بيان ليلابوراسيون ديال شيما دو كوموند. دونك كما كنشوفوا الفاريونت نيميرو 2 contient 3 moteurs M1, M2 et M3. Donc, comme lorsque l'appuie sur le bouton poussoir marche, donc le moteur M1 démarre pendant une temporisation de T1. Après la temporisation, l'arrêt de M1 et démarrage de M2. Pour la période de T2, donc le temps de T2. Après le temps de T2, il s'arrête et démarre le moteur M3 pendant une temporisation de T3. Après la temporisation, il y a l'arrêt de KM3. Donc, les trois moteurs qui sont font le temps T1 بالنسبة للموتور M1, T2 بالنسبة للموتور M2 و T3 بالنسبة للموتور M3. Donc, M1, M2, M3 عندهم démarrage direct. Donc, Inch'Allah, بإذن الله غادي نشوفوا l'élaboration de schéma de commande, schéma de signalisation et schéma de puissance. على بركة الله غادي ندوزو ان شاء الله باذن الله نشوفوا شيما دو كوموند نتاعنا. وكما كنشوفوا عندنا 3 موتور M1 M2 M3 عندهم ديماراج ديريكت. اول حاجه كنبداو بها هي لاليمونطاسيون، دونك لا سورس داليمونطاسيون. غادي نحط لي لين تاعي، دونك هذه لا لين ديال الفاز وغادي ندوز لا لين ديال النوتر. تري بيان. ابخي غادي ندوز نشوفوا لا بروتيكسيون تاعنا مناش كتكون. دونك عندنا 3 موتور، دونك عندنا M1 M2 M3. دونك هاد لي 3 موتور غادي يكون عندهم رولي تيرميك. دونك شاك موتور شاك رولي تيرميك غادي ناخذ من عندهم لو كونتاكت فيرمي نتاعو. دونك غادي نبدا كما كنقولوا رولي تيرميك نيميرو 1. دونك غادي نبدا بلو رولي تيرميك نيميرو 1. ابخي غادي ندوز رولي تيرميك نيميرو 2، رولي تيرميك نيميرو 3. دونك هادو كناخذ منهم غير لو كونتاكت فيرمي نتاعهم. دونك كما كنشوف عندي ممكن نزيد واحد بوطون بوسوار ديال لاري جينيرال اون كا الا كان عندي شي بروبليم. دونك هذا فيجيبل ديالاش غادي نسميوه الاف 1، هذا الاف 2، لو سيفون غادي نسميوه الاف 3. دونك هذا بوطون بوسوار ديال اري جينيرال. Très bien. Donc, غادي نعطيهم التسميات نتاعهم. Donc, le premier هو ال F1, deuxième le F2 et le troisième هو ال F3. وعندي بوطون بوسوار اري جينيرال. Très bien. Donc, من بعد ما حطينا لا بروتيكسيون و بوطون بوسوار اري، دونك غادي نحاول باش نحط واحد لا لين تاعي من تحت هاد البوطون بوسوار ديال لاري. دونك كنشوف بان عندي 3 موتور. دونك غادي نحاول نريبريزونتي شاك موتور، غادي نريبريزونتي له لو كونتاكتور نتاعو. دونك غادي يكونوا عندي 3 كونتاكتور ديالي، دونك بوبين او بيان كونتاكتور. دونك هادي لا بوبين ديال الكا ام 1. ابخي غادي ندوز نشوفو ديال الكا ام 2 et KM3. donc كما كنشوفوا لو كونتاكتور ديال KM3. غادي نحاولوا نعطيهم التسميات نتاعهم. دونك هذا غادي نسميوه KM1، هذا غادي نسميوه KM2 et KM3. Deux le fonctionnement ديالنا. donc le chronogramme تاعنا lorsqu'on appuie sur le bouton poussoir marche démarrage ديال الموتور KM1. donc كما غادي نديرو واحد لو بوطون بوسوار نتاعنا اللي غادي نديرو به ديبار سيكل. دونك كما كنشوف بان هاد لو بوطون بوسوار نتاعنا غادي نديرو معاه اون باراليل، غادي يكون معاه لو مانتيان ديال KM1 باش غادي يبقى خدام ليا. دونك علاش؟ بان هاد
لو بوطون بوسوار فاش كنكون بارك راه مفيرمي ليا سيركوي. لوغسكو غولاش لا مان تاعي غادي يرجع ليا ليطا انيسيال نتاعو اللي هي اوفر. دونك ضروري خاصني نزيد معاه واحد لو كونتاكت اون باراليل ديالاش باش يبقى ليا لا مانتيان ديال من ديال هاد لو كونتاكتور نتاعنا ديال كا ام 1. دونك غادي نعطي التسميات نتاعنا. دونك هذا غادي نسميه الام ا. دونك هو لو بوطون بوسوار نتاعي ديال من ديال المارج. دونك هذا 13 14 ديال لو كونتاكتور كا ام 1 اللي غادي يدير ليا لا مانتيان نتاعي. تري بيان. دونك كيما كنشوف لوغسكو نابوي سور لو بوطون بوسوار مارج ليكسيتاسيون ديال كا ام 1 وغادي يدير ليا لا مانتيان و الغيست كما كنقولوا ديماري. عنده واحد لو طون بريسي في الديماراج نتاعو. دونك في هذه الحاله هذه دونك فاش كتسالي ليا هاد لو طون هذا كيدير ليا لاري ديال ام 1 وكيديماري ليا الكا ام 2 موتور ام 2. دونك غادي نحاول باش ندير من فوق لو كونتاكتور ديال الكا ام 1 واحد بلوك تومبوريزي. دونك اللي هو او ترافاي اون ديلي. دونك فاش يكون الكا ام 1 اكسيتي غادي لونسي ليا لا تومبوريزاسيون وغادي ندير واحد لو كونتاكت تومبوريزي اللي غادي يدير ليا ليكسيتاسيون ديال الكا ام 2. في نفس الوقت ندير معاه اون باراليل واحد لو كونتاكت 13 14 باش يدير ليا لا مانتيان ديالنا. دونك لوغسكون ابوي سور لو بوطون بوسوار مارش ليكسيتاسيون ديال كا ام 1. كا ام 1 فيه بلوك تومبوريزي. دونك هذا البلوك تومبوريزي هو هذا اللي تابع له غادي يدير لي ليكسيتاسيون ديال كا ام 2. دونك فاش غادي ديماري الكا ام 2 خاص الكا ام 1 خاصو يدير ليا لاري. دونك غادي ندير واحد لو كونتاكت فيرمي ديال الكا ام 2. دونك غادي نسميه الكا ام 2. علاش فاش اكسيتا الكا ام 2 غادي ديزيكسيتا الكا ام 1. دونك غادي تحل ليا هاد لو كونتاكت ديال الكا ام 2 ولكن ابري ان تومبوريزاسيون. دونك هاد التومبوريزاسيون تاعنا غادي نسميها تي 1 ديال هذا ديال الكا ام 1. دونك جو ريبيت لوغسكو نابوي سور لو بوطون بوسوار مارش ديماراج ديال كا ام 1 او بيان ليكسيتاسيون ديال لا بوبين ديال كا ام 1. الكا ام 1 غادي يدير لا مانتيان و اون ميم طون عنده بلوك تومبوريزي غادي لونسي لا تومبوريزاسيون. هاد لا تومبوريزاسيون فاش غادي توصل ليا لتي 1. دونك هاد تي 1 شنو غادي دير ليا غادي تاكسيتي الكا ام 2. الكا ام 2 اون ميم طون هو اللي غادي يدير ليا لاري ديال لو موتور ام 1. دونك الكا ام 2 راه عنده ديجا غادي ندير له 13 14 نتاعو بالنسبه للمانتيان نتاعو باش يبقى ليا خدام ليا. دونك هذا غادي نسميه الكا ام 2. تري بيان. دونك هذا الكا ام 2 غادي يبقى خدام ليا حتى هو عنده واحد الوقت كما كنقولوا ديتيرميني. دونك غادي نحاولوا ما امكن باش غادي نحطوا واحد البلوك كما كنقولوا تومبوريزي حتى هو فوق منه. دونك هذا البلوك تومبوريزي غادي يعطيني واحد لو كونتاكت حتى هو تومبوريزي وغادي يبقى يحسب ليا ديال تي 2. دونك هذا غادي يحسب ليا تي 2. دونك اللي يكون تابع ليا ديال كا ام 2. دونك تري بيان. دونك غادي نشوف بان ضروري حتى هو نزيدو معاه المانتيان ديال كا ام 3 اون باراليل. دونك هذا هو 13 14 ديال كا ام 3. Donc je répète, lorsqu'on appuie sur le bouton poussoir marche, l'excitation ديال كا ام 1 الكا ام 1 غادي يوصل ليا ان تومبوريزاسيون. هاد لا تومبوريزاسيون فاش غادي تكمل ليا غادي اكسيتي الكا ام 2. الكا ام 2 غادي يقطع ليا على الكا ام 1 حيت عندي واحد الكونتاكت فيرمي نتاعو و ابري غادي لونسي ليا واحد لا تومبوريزاسيون. هاد لا تومبوريزاسيون هادي هي اللي غادي دير ليا ليكسيتاسيون ديال كا ام 3 والكا ام 3 او ميم طون غادي يدير ليا لاري ديال هاد ديال الكا ام 2 و بيان لاري ديال لو موتور ام 2. دونك هذا غادي نسميه الكا ام 3. دونك واحد كيقطع ليا على واحد. تري بيان. دونك بقى ليا حاجه وحده هاد لو موتور ام 3 و بيان لا بوبين كا ام 3 خاصها ديزيكسيتا ابري ان سيغتان طون اللي هو حتى هو غادي نديرو له واحد رولي واحد لو كونتاكت تومبوريزي واللي غادي نديروه اون سيري افيك لاري جينيرال. دونك غادي نحاول باش نيفاسي غادي نحاول باش نحل كما كنقولوا السيركوي نتاعنا.
دونك كما كنشوفوا دونك هذه هي السيركوي غادي نحلوها باش غادي ندير واحد لو كونتاكت فيرمي طومبوريزي اللي غادي يقطع ليا على من على غادي يقطع ليا على كما كنقولوا سيركوي كومبلي. دونك هو هذا وغادي نسميه الكا ام 3. تري بيان غادي يشوف ليا تي 3. دونك جو ريبيت دونك عندي l'alimentation عندي لي 3 كونتاكت فيرمي ديال لو رولي تيرميك عندي لاري جينيرال عندي كونتاكت فيرمي ديال من ديال كا ام 3 ولكن طومبوريزي. تري بيان دونك لورسكو نابوي سور لو بوطون بوسوار مارش دونك ليكسيتاسيون ديال كا ام 1 كيدير ليا المانتيا وكيلونسي اون طومبوريزاسيون. هاد لا طومبوريزاسيون فاش كتوصل ليا غادي دير لي ليكسيتاسيون ديال كا ام 2 او ميم طول كا ام 2 غادي دير ليا لاري ديال كا ام 1 ابخي غادي دير المانتيا وغادي لونسي ليا اون طومبوريزاسيون. دونك هاد لا طومبوريزاسيون فاش غتوصل ليا غادي دير ليا ليكسيتاسيون ديال كا ام 3 وكا ام 3 غادي يقطع ليا الكا ام 2 دونك لاري ديال لو موتور ام 2 ابخي ان سيغتان طون اللي هو تي 3. دونك هاد الكا ام 3 اللي هو اون سيري غادي يتحل وغادي ديكسيتي غادي ديزيكسيتي تو لي كيما نقول لو بوبين. حنا عندنا لا بوبين كا ام 3 هي اللي كتبقى تاليه ميكسيتيا. دونك هذه كتسمى الشيما دو كوموند نتاعنا. من بعد ما خدمنا شيما دو كوموند غادي ندوزو ان شاء الله باذن الله شيما دو سينياليزاسيون. دونك على بركه الله دونك غادي نمشيو ديما البوطون بوسوار اري. دونك هو هذا. دونك كما كنشوف في حالتي لا غادي نديرو نعطيو واحد لا لومب بوغ لو موتور ام 1 دونك كنسميوها اش 1 وغادي ندوزو لا لومب ام 2 لو موتور ام 2 غادي نديرو لا لومب اش 2 ولا لومب ام 3 غادي نسميوها الاش 3. تري بيان وغادي نزيدو وحده ديال الديفو على بركه الله. دونك غادي نديرو لو كونتاكت ديال من بالنسبه للموتور ام 1 دونك غادي نعطيو واحد كما كنقولوا لا لومب نتاعنا دونك عندي 3 موتور دونك كل واحد غادي نعطيه لا لومب نتاعو وغادي نزيد اون لومب ديال الديفو. في حالتي الا كان شي ديفو عندي غادي ندير واحد ديفو. دونك الديفو ما نهضرش عليه دابا. دونك غادي نحاول نشوف غير كما كنقولوا لا لومب الهاش 1 دونك هي هذه لا لومب هاش 1 وعندي لا لومب هاش 2 وعندي لا لومب هاش 3. تري بيان دونك هذه هاش 1 هاش 2 وهذه الهاش 3. دونك كما كنشوفوا هذه بور لو موتور ام 1 بور لو موتور ام 2 بور لو موتور ام 3. دونك هذه غادي نسميها الكا ام 1 فاش يكون خدام ديال الكا ام 1 غادي ناخذ واحد الكونتاكت نتاعو اوفير وهذه الكا ام 2 بور لو موتور ام 2 وهذه الكا ام 3. تري بيان دونك ندوزو نشوفو في حالتي الا كان عندنا شي ديفو. دونك في حالتي الا كان عندنا شي ديفو دونك غادي ناخذو لي رولي تيرميك. دونك لي رولي تيرميك هما اللي غادي يديروا لنا ديتيكسيون ديال شي ديفو. في دابا في لو مومون في شيما دو كوموند خدينا الفيرمي نتاعهم. دونك في حالتي الا وقع لنا شي بان دونك غادي يتحل ليا واحد فيهم ولا يقدروا يكونوا الا فوا عندهم ديفو. دونك كيتحل واحد فيهم غادي يقطع ليا كما كنقولوا لاليمونطاسيون على توت لي سيركوي. دونك غادي ندوز باش نخدم شيما دو سينياليزاسيون. دونك شيما دو كوموند راني درت لها لا بروتيكسيون تاعها. دونك غادي ندير واحد شيما دو سينياليزاسيون. شيما دو سينياليزاسيون تاعنا غادي نحاول ناخذ لي كونتاكت اوفير ديال لي رولي تيرميك دونك هو هذا الاف 1 وغادي ناخذ الاف 2 والاف 3. دونك كما كنشوفوا دونك هذا غنسميوها الاف 1 الاوفير ديالو هذا الاف 2 وهذا الاف 3. دونك كما كنقولوا كناخذوا الاوفير ديال شاك رولي تيرميك. دونك غادي يمشي ليا لواحد لا لومب اللي غادي دير ليا الديفو سينياليزاسيون ديال الديفو.
مي خاصني مينجر لاليمونطاسيون. دونك لاليمونطاسيون اوبليغاتوار خاصني تكون من لا سورس. علاش؟ ما خصنيش نشدها من لاري، دونك خاصني نشدها من لا سورس. دونك في حالة الا كان عندنا شي ديفو، دونك غادي تحل ليا على شيما دو كوموند و ديال سينياليزاسيون اون ميم طون. ولكن بالنسبه كما كتشوفوا هاد لي 3 رولي واحد فيهم غادي تسد وغادي يدير ليا ديفو كما كنقولوا في السينياليزاسيون ديالاش ديال اونكا ديال ديفو. تري بيان. دونك كما كنشوفوا دونك هاد كما كنقولوا لا لامب دو ديفو فوقاش غادي تاكسيونا في حاله الا كان عندي شي ديفو في شي موتور. دونك في رولي تيرميك، رولي تيرميك دونك غادي يتحل ليا وغادي يقطع ليا على شيما دو كوموند وغادي يدير ليا لا سينياليزاسيون نتاعي وغادي تشعل لا لامب دو ديفو. دونك اهم حاجه خاصني نعرف، خاصني ناخذ الفيرمي الاوفر ديال لي رولي تيرميك متلاصه بهم اون باراليل وغادي نجيب لهم لاليمونطاسيون من لا سورس. نجيب لهم لاليمونطاسيون من لا سورس، دونك ما خصنيش نجيبها من لاري، دونك خاصني نجيبها من لا سورس. دونك هذه كتسمى شيما دو سينياليزاسيون، شيما دو سينياليزاسيون. من بعد ما شفنا شيما دو كوموند، شيما دو سينياليزاسيون، غادي ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا شيما دو بويسونس. دونك كما كنشوفوا غادي نخدم كما غادي نشوفوا غادي نخدموا بلي تري فازي، كما ما غاديش نبقى في المونوفازي. دونك عندي 3 فاز. دونك غادي نسمي لا فاز نيميرو 1، لا فاز نيميرو 2 اي لا فاز نيميرو 3. دونك هذا غادي نسميه L1، هذا L2 وهذا L3. تري بيان. دونك غادي نحاول ان شاء الله باذن الله باش غادي ندوز على واحد السيكسيونور. دونك واحد السيكسيونور ضروري دو بروتيكسيون. و سيكسيونور بارفوا غادي يكون عندي كما كنقولوا بورت فيزيبل. دونك سيكسيونور بورت فيزيبل. ابري غادي ندوز باش غادي نفرق لاليمونطاسيون نتاعنا. دونك هذا غادي نسميه كي 1، غادي نسميه كي. دونك عندنا لاليمونطاسيون تاعنا. دونك عندنا L1، عندنا L1 L2 L3، عندنا سيكسيونور. دونك ديريكتومون غادي نعطي لاليمونطاسيون نتاعنا. دونك كما كنشوفوا عندي 3 موتور، دونك M1 M2 M3. دونك هذا هو لو موتور M1. دونك هذا M1، هذا M2، اي لو ديرنيير غادي نسميوه M3. دونك في هاد الحاله هادي فاش يكون عندي ديريكس مع اوكان بروبليم، ما عنديش المشكل. دونك ما عنديش كما كنقولوا 2 سونس ولا 3 سونس. دونك كما كنشوفوا دونك هذا عنده واحد رولي تيرميك، ضروري خاص يكون عندنا رولي تيرميك. دونك لي 3. دونك هذاك غادي نسميوه الاف 1. هاد رولي تيرميك اف 2 et le troisième. Très bien. Donc غادي يجي ليا الكا ام 1. دونك هذا غادي نسميوه الاف 1، هذا الاف 2 et le troisième الاف 3. Très bien. دونك عندنا الكا ام بالنسبه لي 3 كونتاكتور اللي خدينا ديال البويسونس. دونك هذا الكا ام 3، هذا الكا ام 2، هذا الكا ام 1. تري بيان. دونك هذا غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 1، هذا غادي يمشي لا فاز نيميرو 2، et le troisième غادي يمشي ليا الام
لا فاز 3. دونك هذا غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 1، هذا لا فاز نيميرو 2، هذا غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 3. دونك كما كنشوف عندي لاليمونطاسيون L1 L2 L3، عندي سيكسيونور، عندي الكا ام 1، عندي فيزيبل اف 1، عندي الموتور ام 1، الكا ام 2 الموتور ام 2، الفيزيبل ام 2، وعندي الكا ام 3، عندي الفيزيبل كا ام 3. تري بيان. دونك هذه شيما دو بويسونس. على بركة الله غادي نشوفوا لا سيمولاسيون تاعنا سيغ لوجيسيال شيما بليك. بالمناسبة كنصح جميع لي زيليكتريسيان او بيان الكترو ميكانيسيان باش يخدموا في هذا اللوجيسيال هذا، حيت كيساعدهم بزاف خصوصا بالنسبة لا سيمولاسيون ديال لي شيما دو ديماراج. تري بيان. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي كما كنشوفوا عندنا لاليمونطاسيون، عندنا لولي تيرميك اف 1 اف 2 اف 3، عندنا بوطون بوسوار اري، عندنا الكا ام 3 هذا بالنسبه لولي كونتاكتور ديال الكا ام 3 ولكن تومبوريزي. دونك او ديبار شنو كيبان ليا؟ كيبان ليا الهاش 5 اليمي. علاش؟ كتقول لي بان راه حتى موتور ما مديماري. تري بيان. دونك فاش غادي نابوي سور لو بوطون بوسوار كما كنشوفوا عندنا مارش، شنو كيتاكسيتا الكا ام 1 ولا لومب عندنا ديال هاش 1. ابري ان سيغتان طون شنو غادي يوقع ليا؟ غادي تسد ديال الكا ام 2 والكا ام 2 اون ميم طون غادي تسد ليا على الكا ام 2. دونك هادشي ليا الهاش 2. الهاش 2 حتى هي فيها طومبوريزاسيون، غادي تاكسيتا ليا الكا ام 3. دونك كيتسنى لو طون تاعو باش غادي يدوز. دونك غادي نتسناو الكا ام 2. دونك هو هذا. دونك تاكسيتا الكا ام 3 وقطع ليا على الكا ام 2 وشعلت ليا لا لومب ديال هاش 3. ابخي ان سيغتان طون شنو دار ليا؟ حل ليا على كلشي ورجعت ليا الشيما كما كنقولوا او ديبار. كتسنى لو بوطون بوسوار مارش. دونك هذه لا سيمولاسيون ديال شيما دو كوموند نتاعنا افيك لا سينياليزاسيون. ميرسي بور فوت اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، ونتلاقاو فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.